أهلا بيكم. ازيكم يا حلوين؟ عايزة أكلمكم على نوع غامض بيقابلنا على الفيسبوك. أنا بسميه واعظ الفيسبوك. النوع ده من الناس بيبقى الراعي الرسمي للكآبة، اللي بيخرب على الناس أي لحظة فرح. يعني لو الناس بيضحكوا يدخل يقول الضحك من غير سبب قلة قيمة، ولو حد بيحتفل بعيد ميلاده يرد بمنتهى الهدوء: كله رايح، بتفرحوا على ايه؟ العمر قصير، اللي مولود بيتشال واللي مفارق برضه بيتشال. وعز الفيسبوك ده الشخص اللي أول ما يلاقيكي فرحانة يقولك الفرح الحقيقي في الجنة، ما تفرحيش قوي كده. تحكي عن حاجة حلوة حصلت يرد يقول الدنيا دار ابتلاء، ده مجرد هدنة قبل المصيبة الجاية. تعيش لحظة رومانسية بريئة تلاقيه كاتب تعليق غامض وكئيب: كل المحبة نهايتها فراق، تذكروا المصير. هو مش بيحب يشوف حد مرتاح خالص، وعنده موهبة خارقة في تحويل أي لحظة سعيدة لمواعظ وتأنيب ضمير وتحذير من عذاب القبر، حتى لو البوست عن بطاطس محمرة. في أي جروب تلاقيه راشق من أول وصفات الأكل لحد فيديوهات الرقص، ويكتب تحتها دعاء طويل أو شتيمة ويحطها صريحة من غير إكسات، ومقتنع بكده إنه بيجاهد وهو بيشتم. واعظ الفيسبوك ده الشخص الوحيد اللي بيحول أي بوست لمحكمة تفتيش، وبيشوف نفسه مرشد روحي. ولو قلت له حضرتك مالك، خلي رأيك لنفسك، احنا مش صغيرين وعارفين الصح من الغلط، يرد عليك بكل ثقة: اديني النصيحة. طيب، بس نصيحتك دي دايما بتسد النفس عن الحياة. هو دايما بيطلعك غلطان ومذنب، حتى لو منزل بوست عادي بمنتهى البراءة تقول فيه الجو النهاردة على البحر كان هايل، يرد يقول الدنيا فتنة، تذكر زوالها وكله رايح. عارفين عم ضياء اللي كان في مسلسل الوصية اللي كان كل حاجة يقول كله رايح؟ بس بدل ما كان عم ضياء بيظهر في مشهد ويختفي، تلاقيه بقى عندنا عم ضياء في الكومنتات وفي الماسنجر وبيعلق على كل حاجة تقريبا. المهم ينكد على الناس وخلاص. النوع ده محتاج يتفهم والله، هو غالبا ضحية كبت قديم أو عنده اكتئاب فبيطلعه على الناس. فلو صادفت واعظ الفيسبوك ما تفرحش قوي، ده ممكن يكتب لك كومنت يخليك تكره حياتك. انا خلصت كلامي، فقولوا لي بقى في الكومنتات يا حلوين ايه اغرب تعليق شفتوه من النوع ده، ولو ضحكتكم اعملوا لي لايك ومتابعة واستغفروا بسرعة لحسن واعظ الفيسبوك اكيد قاعد شايفنا دلوقتي. سلام.